Hello everybody, how are you today? I hope everything is good with you. So today إن شاء الله we are going to start with this paragraph, the Olympic Games. So I want you to open your student's book, page 54, please. And let's read together. The Olympic Games. The Olympic Games are a tradition from ancient Greece. يحكي لنا إنه الألعاب الأولمبية هي عبارة عن عادة أو تقليد كان موجود من أو في ال ancient Greece اللي هي اليونان القديمة. They took place، حدثوا هاي الألعاب الأولمبية in Athens اللي هي بأثينا، زي ما بتعرفوا هي عاصمة اليونان، over 2700 years ago. They عائدة على the Olympic Games، إذن هون بيحكي لنا عن موقع حدوثها، كانت أصلها باليونان القديمة وبالتحديد كانت بأثينا قبل 2700 سنة. The modern Olympic Games began in 1896. بلشت بسنة 1896 هاي الألعاب الأولمبية الحديثة ال modern. Many of the sports we see today were at the original games. بيحكي لنا العديد من الألعاب we see today يلي بنشوفها اليوم كانت موجودة بالألعاب الأولمبية الأصلية، يعني من زمان. The modern Olympic Games happened every 4 years, just as they did in ancient Greece. هون عمال بيحكي لي التشابه إنه في الألعاب الأولمبية الحديثة ال modern كانت عمالها بتصير كل 4 سنين مرة، تماما مثل ما كانت تبلش في الإغريق القديم in ancient Greece. In ancient Greece, winners received a crown of olive leaves to put on their heads. يحكي لنا باليونان القديمة الرابحون، winners معناها الرابحون، received تلقوا تاج من أغصان من أوراق الزيتون to put on their heads. Their عائدة على winners. The modern Olympic Games، الألعاب الأولمبية الحديثة، started to give medals، بلشت بإنها تعطي ميداليات gold, silver و bronze. إذن هون إحنا عندنا 3 types of medals، 3 أنواع منها ال gold وال silver وال bronze. Gold اللي هي الذهبية، silver اللي هي الفضية، وبرونز اللي هي البرونزية. بأي سنة هذا الكلام؟ ب 1908. In ancient Greece the game lasted 5 days. إذا هون أنا عندي وجه مقارنة ما بين المدة اللي كانت تدوم فيها هاي الألعاب. بحكي لنا زمان كانت تدوم 5 أيام، ولكن now they last for about 16 days، يعني هي بتدوم 16 يوم. إذا هون أنا عندي وجه مقارنة ما بين الإشي اللي بيحصلوا عليه، إنه زمان كانوا يحصلوا على تاج من أوراق الزيتون، حاليا بيحصلوا على ميداليات. مدة استمرارها زمان كانت 5 أيام ومدة استمرارها هلأ 16 يوم. Four sports were the first modern Olympic Games and are still there now. يحكي لنا في عندنا 4 ألعاب أولمبية حديثة لحد هلأ موجودة. شو هم الألعاب الموجودين؟ Athletics اللي هي ألعاب القوى، swimming اللي هي السباحة، fencing اللي هي المبارزة، وال gymnastics اللي هي الجمباز. إذن هدول 4 ألعاب كانوا موجودين ولساتهم موجودين. Some sports that were played in the ancient games like chariot racing are barely even known nowadays. نحكي لي في عندي بعض الألعاب بال ancient games، بالألعاب القديمة. Ancient معناها قديمة، مثل سباق العربات، هلأ هي يدوب إنها تكون معروفة. Some sports، بعض الألعاب، like volleyball and basketball، مثل الكرة الطائرة وكرة السلة، weren't in the Olympic Games، ما كانوا مشمولين من ضمن الألعاب الأولمبية لحد سنة 1900 وإشي، بعدين يعني صارت مشمولة. إذن عندنا أربع ألعاب هون كانوا موجودين وبعدهم موجودين، اللي هي athletics و swimming و fencing و gymnastics. الجهة الثانية إنه عندي أنا هون لعبة كانت تنلعب بعدين بطلت، اللي هي chariot racing. عندي ألعاب موجودة ما كانت تعتبر ألعاب أولمبية، بعدين شملوها مع الألعاب الأولمبية، اللي هي ال volleyball وال basketball. بحكي لي هون in 2016، 2016، two new sports، two new sports، إنه عندنا لعبتين were added، انضافوا للألعاب الأولمبية بسنة 2016، يلي هم ال golf وال rugby. ما لهم معنى بالعربي، هم نفس المعنى بال English. Some sports such as chess and surfing are not Olympic sports. بحكي لي في عندي الشطرنج والتجديف هم ألعاب ليست أولمبية أبدا. إذا بدكم تعرفوا شو الألعاب اللي التغت، شو الألعاب اللي انضمت، شو الألعاب اللي انضافت، شو الألعاب الغير مشمولة من ال Olympic Games. So guys، الأسئلة رح أبعث لكم إياها ب PDF. So please, if you have any question, just write it down, and I wish you the best of luck. Goodbye.